راسي باش يترشق. الصبر مفتاح الفرج، اما الوقت ايه؟ الدنيا قد خيبت، العباد ولا تحسب لك وتستناها لك في الدورة. ما يهمنيش فيهم، تكيفية ما يهمنيش فيهم، وهما كل يوم موجودين في حياتي. حتى من أقرب الناس ليا اللي حسبتهم كإخواتي طلعوا. كان باش تقعد تخمم في كلام الناس ماكش باش تقدم، خاطرهم راوك بديت تنجح يحبوا يطيحوك. ما يحبوش يخلي لبعضنا. حب لأخيك ما تحبه لنفسك. التيبة انقرضت، يستخيبوني الدخفة بوهالي خاطرني عملت معاهم برشا باهي. الرجلة ولات منام نحلموا بها. علاش ما نجموش نعيشوا بصدق مع بعضنا؟ عليها الناس تحب تحطمك. علاش نحبوا خايب لبعضنا؟ شنو باش تربح كي تتشمت في خوك؟ ديما نحطوا لبعضنا العصا العجلة في الكبيرة والصغيرة. اللي راهو بقدره بين الناس يقولوا هذاك به وعليه، الاخر هو وصل وانت فالح في التقلقيل. ديما الاخر في الدنيا هذه لازمك تعيش غدار قلاب سفيه وكذاب باش تتأقلم معاهم. لازم توريهم العين الحرشة باش يختاوك، ما كانش يكلوك. والله صحيح كما قال كلاي، عالمكم مقرف شي يقزز، التيبة ماتت العقل خزز. علاش نعطيه شوي قيمة وقدر هو يولي علينا يتعزز. حاشا رجال bien sûr.